تحياتي لكم جميعا أعزائنا. تحدي ال 15 سؤال مع ربيع ياسين كان التحدي علي اليوم أنا وجاوبت على 15 سؤال. وإذا بدكم تسمعون تشوفوا الجوابات، تسمعوا الجوابات وتشوفوها طبعا، انطرونا. أنا كثير كنت مبسوط وبحييه لأستاذ ربيع إنه أسئلته كانت كثير حلوة وكثير مدروسة وراقية وفيها سمة الإعلام الراقي أيضا.